السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أهلا بكم يا أستاذ. اسمي أحمد، أنا مدرس اللغة العربية. أنا من سوريا. هل يمكن أن أتعرف عليكم؟ اسمي محمد، أنا محاسب. أنا من ماليزيا. اسمي ماري، أنا طبيبة. أنا من بريطانيا. اسمي فاتح، أنا مهندس. أنا من تركيا. اسمي زينب، أنا ممرضة. أنا من باكستان. اسمي كومار، أنا صحفي. أنا من الهند. أنا توماس، أنا طالب. أنا من فرنسا. تشرفنا بكم. شكرا لكم.